هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. استبدال بطارية جهاز ديسون في 8 يعد أمرا بسيطا إذا اتبعت الخطوات الصحيحة. في هذا الدليل سنقوم بتفصيل الخطوات اللازمة لإجراء هذا الاستبدال، ونقدم لك معلومات حول كيفية الحصول على تشخيص مجاني وخدمة استلام من المنزل. الخطوة 1: التحضير. قبل البدء تأكد من أن لديك الأدوات اللازمة. ستحتاج إلى مفك براغي من نوع T15 ومكان جيد للعمل. كما يفضل أن يكون لديك بطارية بديلة متوافقة مع جهاز ديسون في 8. الخطوة 2: فصل الجهاز عن الطاقة. قبل أي شيء تأكد من فصل جهاز ديسون في 8 عن مصدر الكهرباء. قم بإيقاف تشغيل الجهاز وافصل الشاحن. الخطوة 3: إزالة الغطاء الخلفي. استخدم مفك البراغي لفك البراغي ال4 الموجودة على الغطاء الخلفي للجهاز. احذر من فقدان أي براغي أثناء العملية. بعد إزالة البراغي يمكنك رفع الغطاء برفق. الخطوة 4: فصل البطارية القديمة. بعد إزالة الغطاء ستظهر لك البطارية. ابحث عن الموصل الكهربائي وقم بفصل البطارية برفق من خلال الضغط على الرافعة. تأكد من عدم استخدام القوة الزائدة لتجنب تلف الجهاز. الخطوة 5: تركيب البطارية الجديدة. خذ البطارية الجديدة وضعها في المكان المخصص لها. تأكد من توصيل الموصل الكهربائي بشكل صحيح. يجب أن تسمع صوت نقرة صغيرة عند تأكيد الاتصال. الخطوة 6: إعادة تركيب الغطاء. بعد تثبيت البطارية الجديدة عد إلى تركيب الغطاء الخلفي للجهاز. استخدم البراغي ال4 لتأمين الغطاء في مكانه. الخطوة 7: اختبار الجهاز. قم بتوصيل الجهاز بمصدر الطاقة وشحن البطارية الجديدة. بعد فترة قصيرة قم بتشغيل الجهاز للتأكد من أن كل شيء يعمل بشكل سليم. إذا واجهت أي مشكلة أثناء العملية يمكنك الحصول على تشخيص مجاني من مراكز الصيانة المعتمدة. كما يمكنك الاستفادة من خدمة استلام الجهاز من المنزل لصيانته على يد محترفين، حيث يقومون بتقدير التكلفة قبل إجراء أي إصلاحات. استبدال بطارية ديسون في 8 يمكن أن يطيل عمر الجهاز ويضمن أداء أفضل. لذا لا تتردد في اتباع هذه الخطوات البسيطة. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.